كملوا الفيديو وأعطيكم 100% أنتم راح تشترون هاي المكنسة الكهربائية. أول شي نشوف لي قوة الكنس مالتها، هذه أول شي نستخدمها كمكنسة، تمام. ثانيًا تقدر تستخدمها كباور، يعني خاف عندك تراب على الأثاث على الفراش على شي تقدر تطشره، بالإضافة تستخدم كماسحة، يعني حتى البيت تقدرون تمسحونها بيها، والسعر مالتها أخو البلاش 50,000 والتوصيل 5000 لكل محافظات العراق، ألمانية الصنع وبيها كومة ملحقات تنظف لك كل شي تريدينه، وهاي الملحقات قدامكم عندنا توصيل لكل العراق، سعرها 50 5000 توصيل.